الكاف تفرض على المغرب اقتسام المطعم والقاعات مع 3 منتخبات في سان بيدرو. يبدو أن المنتخب الوطني المغربي سيجد صعوبات كبيرة في ظروف الإقامة حينما يحل بمدينة سان بيدرو التي سيخوض فيها مبارياته ال3 في كأس إفريقيا، بالنظر لعدم توفر هذه المدينة على فنادق مصنفة. وقد توصلت الجامعة الملكي المغربي لكرة القدم بمراسلة رسمية من طرف اللجنة المنظمة لكأس إفريقيا تخبرها فيه بمقر إقامة المنتخب المغربي بمدينة سان بيدرو، حيث تم تخصيص 8 فيلات لكل منتخب في قرية سكنية ستحتضن المنتخبات ال4، وهي المغرب وزامبيا والكونغو الديمقراطية وتنزانيا. كما يضيف البلاغ أن اللجنة المنظمة خصصت مناطق مشتركة للمنتخبات ال4، وهي مطعم وقاعة الاسترخاء وصالة الألعاب، مشيرة أن كل منتخب سيضطر إلى مراسلة الكاف من أجل تحديد المدة الزمنية التي سيحتاج فيها هذه المرافق وفق المواعيد المقترحة من طرف الكاف. ولم تحسم بعد الجامعة في مقر إقامة بعثة المنتخب المغربي، حيث يظل التساؤل هل ستوافق الجامعة على الإقامة في هذه الظروف واقتسام المطبخ والقاعات مع 3 منتخبات أخرى، أم ستحاول البحث عن حل آخر الذي لن يكون أفضل بكثير مما اقترحه الكاف، خصوصا وأن مدينة سان بيدرو لا تتوفر على فنادق ب5 نجوم.